السلام عليكم خوتي اخواتي، كيف حالكم؟ لاباس عليكم؟ هانين. كما العاده كما ولفنا، خير ما نبداو به هو الصلاه والسلام على رسول الله واله وصحبه. اليوم غادي نحضر لكم واحد الوصفه محنشه بالكفته والخضر ولي زيبيناغ ولا صوص بطريقتي الخاصه. المكونات: غادي نحتاجوا زيت الزيتون، غنحتاجوا 2 كرعات خضرين محكوكين، غنحتاجوا 2 خيزوات تما كبار محكوكين، غنحتاجوا فلفله حمراء مقطعه مربعات وفلفله خضراء مقطعه هي مربعات، غنحتاجوا اللفت الابيض محكوك بهذه الطريقه، ونحتاجوا ليشو تا هو محكوك بهذه الطريقه. علاش حكيتهم؟ باش تكونوا ساهلين لنا في الطياب. غنحتاجوا كيلو ديال الكفته، ونحتاجوا لاصوص والبيض واللب ديال الخبز. حنا رقدناه بالحليب، البابه ديال الخبز اللب ديال الخبز ما رقدناه بالحليب. غنحتاجوا شامبينيون واحد 200 غرام ديال الرز عادي، ونحتاجوا الشعريه الصينيه ديال الرز، غنحتاجوا ليها باكيه، ونحتاجوا 2 بصلات كبار شلضناهم بهذه الطريقه هذه، غنحتاجوا الفرماج حمر، ونحتاجوا القزبر معدنوس والهريسه ولي زيبيناغ. خوت كما العاده كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، تنغسلوه مزيان ونحيدوه حتى يكون معامر بالتراب، وتنقيوه مزيان ونحيدو منه هذاك الشيء اللي ما نديرو به الغرض. وغادي نحتاجو بالنسبه للتوابل، غنحتاجو كوزه محكوكه، معلقه صغيره ديال البزار، معلقه صغيره ديال الملحه، و2 دروس ديال الثومه كبار ومحكوكين بهذه الطريقه، ومعلقه صغيره ديال الفلفله حمراء تحميره، ومعلقه صغيره ديال البزار. غادي نحتاجو الزبده. دابا غادي ندوزو ان شاء الله طريقه التحضير ان شاء الله. بسم الله وعلى بركه الله. غادي نديرو واحد المعلقه ديال الزبده، هي الاولى، معلقه كبيره بطبيعه الحال. غنحتاجو 3 معالق كبار ديال زيت الزيتون، غادي نديرو بصله، مع تحريك مستمر. غادي نبقاو خوتين نحركو فيها حتى تهبط البصله، متبقاش هذاك اللون ديالها يبان. دابا خوتي غادي نديرو نص ديال الملحه اللي قدمنا، ونص ديال البزار، كامل نديرو كامل، تحميره، ونص ديال الثومه اللي قدمنا هذا غادي نديرو مع تحريك مستمر. نبقاو نحركو فيه حتى تهبط البصله تشد هذيك. دابا خوتي غادي نزيدو الفلفله اللي قطعنا مربعات، دابا خوتي غادي نزيدو الكفته، ونكون مزيان تدخل بين العناصر بهذه الطريقه.
دابا اخوتي غادي نزيدو النص، غادي نديرو النص ديال القزبر معدنوس اللي قطعنا. دابا خوتي الكفته راه طابت لينا وكاع العناصر انسجموا لينا، وهذيك لاصوص راه الكفته والبصله راه طلقت هذيك لاصوص ديالها، حنا ما زدنا لا ما لا والو. ودابا غادي بعد ما طاب كلشي غادي نعزلو تقريبا النص ولا قل، غادي نعزلوه، واللي بقى غادي نديرو فيه الفيرميسيل الشعريه الصينيه. الشعريه الصينيه ديال الروز راه درنا فيها الماء سخون خوتي، وراه حتى نسيت ما قلت لكمش كاين حتى الصوجه غادي نحتاجو ليها ان شاء الله، نسيت ما قلتش لكم في المكونات، نعتذر. غنديرو واحد تقريبا نص ديال معلقه ديال الهريسه، ونديرو واحد شويه ديال الصوصه، ما نكتروهاش. دابا خوتي راه بدات تنشف لينا شويه، نتوما شفتوا مع تحريك مستمر بدات تنقص شويه من لاصوص ديالها، حتى الفلفله راه بدات تشد الطياب ديالها والكفته. واللون شفتوا اخوتي ديك لاصوص ديال الصوجه تا واحد اللون جميل، والرائحه ما نقول لكمش اخوتي ما اروع. دابا خوتي اخواتي حنا دابا الخليط ديالنا هو نشف، مابقاش فيه الماء نهائيا، نتوما شفتوا من بعد ما طاب مزيان. حنا دابا خوتي غادي نخويو هذا الاناء ونخليوه حتى يبرد مع ديك الكفته الاولى اللي خليناها حتى هي تتبرد، حيت العناصر كلها خاصها تبقى تتبرد. حنا راه موش ديال الورقه دهنا بالزيت والزبده. الورقه خوتي اللي يكون في علمكم غادي درنا حنايا كيلو ديال الورقه تقريبا، كيلو يعني نص كيلو زايده شي شويه، نفرقوها بحال هكا باش تبرد على خاطرها. ودابا غادي وهذا الاناء خوتي غادي نستعملوه حتى الخضر بلا ما نغسلو ما والو، لان نفس بلا ما نحتاجو نغسلو نعاودو نغسلو غادي نحتاجو نيت الخضر. دابا خوتي كما قلت لكم الاناء غادي نستعملو الخضر، غنديرو معلقه ديال الزبده كبيره، وغادي نضيفو واحد 3 معالق كبار ديال زيت زيتون، الثومه اللي بقات النص ديالها، الملحه والبزار. دابا غنديرو القرعه خضراء، وغادي نضيفو خيز مكوك، وغنضيفو لكم اللبت، غنحركو جيدا مع تحريك مستمر. غادي نضيفو شامبينيون، غنضيفو الرز سلقناه واحد شويه، مابغيناش نسلقش بزاف
تقريبا نص القا. نزيدو واحد شويه ديال زيت الصوجه، لاصوص ديال الصوجه، شويه ما نكثروش بزاف. الربيع غادي نديرو على النص ديالو، لازم شويه ديال الربيع، كزبر معدنوس بطبيعة الحال. وخوتي تا هذه غادي ندير فيها الهريسه، ولكن ما نديروش بزاف، غنديروها شويه على حسب باش ما يحرقش ما يخربش. ديجا درنا في هذاك الخليط الاول شويه تقريبا. دابا خوتي اخواتي انا بعد ما طابت مزيان، هي شدت العناصر مزيان وحطات شويه الخضر، هي نشفات كاع من الماء، انا مازلنا تنزيدو لا ماء لا والو، حتى الشامبينو تا هو طاب. غادي ندوزو دابا المرحله المواليه. دابا خوتي خلينا هذاك الخليط ديال الخضره اللي طابت خليناها تبرد، حيت كلشي العناصر كلهم خصهم يبردوا. غندوزو دابا لتحضير لي زيبينار. غادي نديرو الملحه والبزار، شويه الملحه مكثروش بزاف والبزار، وغادي نديرو الكوزه اللي حكينا حتى هي غادي نديروها هنا اللي بقات لينا، وغادي نديرو معلقه كبيره ديال الزبده، وغادي نبقاو نحركو. ما خوتي تتعرفوا بان لي زيبينا راه تيبقاو يتشحروا، تنزلوا بوحدو ما تيطلقوا ديالهم الماء ديالهم بوحدو. دابا خوتي من بعد ما نشف لينا هبط لينا ديك لي زيبينا ونشف بالماء ديالو اللي طلق، هو غادي نشف شويه هنا مع تحريك مستمر. غادي نضيفو عليه واحد 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، هو اللي تينسم لي زيبينا. مع تحريك مستمر. نتوما خوتي على ملي ضفنا الزيتون هو دابا نشف لينا. غادي ندوزو دابا للمرحله المواليه. دابا خوتي هاد المقله خليناها نيت هي اللي غادي نستعملوها. غادي نضيفو واحد 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وغنضيفو هاد الخليط الاولاني اللي حيدنا ديال الكفته. دابا نديرو 4 البيضات، نديرو شويه ديال الصوص ديال الصوجه، شويه دابا غادي نضيفو واحد شويه ديال الفرماج حمر، تقريبا غير شويه ماشي بزاف، حتى هو تيعطي واحد البلده جميله. راه نتوما لاحظتوا الخليط بدا ينشف ورائحه وما اروع، حتى طالع واحد الرائحه كما نقول لكم اخوتي.
ودابا غادي ندوزو للمرحله المواليه. ودابا من بعد ما العناصر كلها توفرت لينا، دابا غادي نتمو تتمه الوصفه. غادي نشدو هاد اللب ديال الخبز اللي قدناه مع الحليب، غنضيفوه لهنا كله، غنحركو جيدا هنا. طريقة تاي نسجم مزيان، تخلط مزيان. وحنا اخوتي هاد لاصوص ديال الفرماج حنا وجدناه. هاد لاصوص ديال الفرماج هو لاصوص اللي عندي تنعتمد عليه ديما، راه خليته لكم في صندوق الوصف. هو سهل جدا وفيه عناصر سهله، ما تحتاج واحد ضروري خصو يكون عندكم، تحتاجوا بزاف الوصفات. دابا هاد لاصوص فرماج غادي غنوزعو على هاد العناصر كامله. هنا غنديرو 3 معالق كبار، تقريبا 2 بركه. هنا غنديرو هنايا 2. هاد العنصر غادي نديرو هنا 2. غنديرو 2 هنا، واللي بقى غادي نديرو هنايا. غادي نحركو مزيان العناصر كامله، ونحركو مع لاصوص فروماج. دابا اخوتي اخواتي حنا وصلنا للمرحله ديال الحشو. حنا كاع المكونات ديالنا والعناصر كلهم هنا خليناهم تبردوا شويه. معنا الزيت، بالنسبه للزيت اللي متوفر ليه شاركوتري ديال شاركوتري، انا ما متوفر شاركوتري، انا درت كاشير من نوع احمر ونوع اخر سميتوه هو بالطريقه هذه، شرحتهم بالطريقه هذه بحال شاركوتري. والورقه راه دهنتها كلها بالزيت والزبده، هانتوما وجدتها تقريبا كيلو الا ربع، كيلو الا ربع تقريبا غادي نحتاج كلهم بالطريقه هذه. ودابا غادي ندوزو للعمليه ديال الحشو. ودابا اخوتي حنا السطح العمل هنا راه دهناه بالزيت. واول ورقه هنا غنديروها، حيت غنديرو 2 ورقات، غنديرو الورقه الاولى الورقه الثانيه حتى هي فوق منها بالطريقه. ودابا غادي نحطو الخليط الاول هنا الوسط، غنديرو في الوسط بالطريقه. غادي نديرو بالطريقه هكا. دائرية هكا، وغادي نديروها في الطاوة على الوسط. دابا الحشوة الثانية غادي نخلطوها مع الكاشير، عاد غادي نكملو نديروها في الورقة. دابا غادي نديرو ورقة، نديرو ورقة على وحدة ورقة، ندير 3 ورقات بحال هكا. الثالثة نديروها حتى هي هكا. شويه غادي نديروها هكا.
ثم خوتي انا صوبتها على حسب على شكل بودان تكون رقيقه تماما. دابا غادي نحاولو طيب باش نوريكم الطريقه كيفاش دايره. هانتوما خوتي مشينا دوك الجوانب هكا جات دائريه بحال هكا. دابا غادي ندوزو العماره الاخرى ان شاء الله. دابا غادي ندهنو نحاولو نديرو 4 الورق. واخوتي غادي نديرو شوف الطريقه. دابا غادي ندوزو العمليه ديال الطي بالطريقه. دابا اخوتي هانتوما منين دوزنا دابا المنطقه الثالثه غادي ندوزو الحشوه الاخرى الاخيره. دابا نديرو غادي نديرو الحشوه الثانيه الاخرى. دابا اخوتي بعد ما حصلنا على الطريقه ديال البوديه بحال هكا، دابا اخوتي من بعد ما كملنا خدينا الصفر ديال البيض ودرنا مع القزبر معدنوس وشويه الهريسه وغادي ندهنوا بها الحنشه كامله. فهمتي؟ دابا خوتي حنا وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا ديال الوصفه هذه ديال المحنشه بالخضار والكفته ولي زيبينا ولا صوص دو فروماج. هذه كانت بالابتكار ديالي، وتنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، ودمتم في رعايه الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.